عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 695. وندخل بقى على التصوف وكيف تحولت الطهارة لديه إلى قذارة. احنا تعرضنا بعد الفقهاء والوسوستهم في الطهارة، التطرف في الوسوسة، المقابل الجماعة الصوفية في العصر المملوكي، حين يعني الناس اعتنقت التصوف في العصر المملوكي، فأصبح دينهم وسخا ونجسا نجاسة حسية. وده يذكرنا بقوله جل وعلا: يا الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. فالأضرحة رجس، مع ان هم طبعا بيحطوا عليها ريحة وبيحطوا عليها برفان وبيزينوها وبيزخرفوها، لكن ربنا قال انها رجس، يعني رجس عقيدي، رجس الاعتقاد فيها رجس والاقتراب منها رجس. وربنا سبحانه وتعالى وصف الكافرين بانهم رجس، وقال على المنافقين يعني فاعرضوا عنهم انهم رجس. وربنا سبحانه وتعالى قال عن الكافرين انهم يعني يجعل انه سبحانه وتعالى في سورتي الانعام وسورة يونس يجعل انه سبحانه وتعالى يجعل رجسا على الذين لا يؤمنون والذين لا يعقلون الى اخره. الجماعة الصوفية حولوا الرجس العقيدي الى، او انعكس الرجس العقيدي الى رجس او الى نجاسة حسية، بحيث أصبحت القذارة دينا. ونشروا هذا ووصلوا إلى مرحلة الحيوانات. يعني الجاموسة لا تتطهر، يعني إذا خرج منها براز أو خرج منها يعني بول، وهكذا كل الحيوانات، وده مش عيب. لكن أن تتصرف كالبهائم ده مصيبة كبيرة جدا، أنت تنحط بهذا عن مرتبة الإنسان، ثم أن تجعل ذلك دينا. لا، ده بقى مشكلة كبيرة أوي. وإحنا نتذكر أن المصريين في العصر الفرعوني كانوا في منتهى النظافة، كانوا مشركين وكل حاجة يعني، بس كانوا في منتهى النظافة. كتاب واحد اسمه بير مونتير له كتاب اسمه الحياة اليومية في مصر في عصر الرعامسة. احنا هنذكر النص ده علشان خاطر نتذكره فيما بعد لما نخش بقى في القرف بتاع التصوف في مصر في العصر المملوكي. يعني عصر الرعامسة بينه وبين العصر المملوكي مثلا معرفش، يعني 25 قرن بتاع معرفش. كان في عصر الرعامسة المصريين يعتنون بالنظافة. بعد كده ب25 قرن أصبحوا في العصر المملوكي في أدنى، يعني في درجة الحيوانات من حيث الوساخة والقذارة. بيير مونتير بيقول في كتاب الحياة اليومية في مصر في عصر الرعامسة: كان قدماء المصريين يعنون عناية كبيرة بالنظافة ويهتمون بأبدانهم وملابسهم ومكانسهم، عندهم مكانس يعني. كان المصريون يغتسلون عدة مرات في اليوم، في الصباح عند الاستيقاظ من النوم، وقبل تناول الوجبات الرئيسية، وبعد الفراغ منها. يعني بيغتسلوا حتى قبل الأكل وبعده. وكانت أدوات الاغتسال تتكون من طست وإبريق ذي صنبور، توضع عادة تحت دائرة مستديرة ذات أرجل محملة بأنواع الطعام، ويعتقد أنه كان يوضع ملح النطرون في مياه الإبريق. أما مياه مضمضة الفم لما كانوا بيتمضمضوا فكانت تعقم بنوع آخر من الملح يسمى بد. وأطلقوا اسم سوابو المشتقة من كلمة أواب بمعنى نظيف أو نقي على معجون جاف يحتوي على مادة للترغية والتنظيف وإزالة الشحم. يعني كانوا بيستعملوا معجون أسنان. وبعد أول اغتسال يتوجه الرجال إلى الحلاقين وإلى مقلمي أظافر الأيدي والأرجل. يعني كان مش برضه حلاقين، لكن في ناس برضه بيقلموا الأظافر الأيدي والأرجل. كذلك تجه النساء إلى محلات التزيين، الكوافير. طبعا ده نقول بقى من 2500 سنة قبل الميلاد.
حط عليهم بعد كده 1000 سنة مثلا، آه، تلاقي الفرق كبير بقى في العصر المملوكي. وتولى الحلاق حلاقة ذا ذقن ويقص الشعر مستعملا موسي يعني منحنى السلاح ذا كلابة، ويخرج الرجل هناك نظيفا منتعشا. واعتبارك دور الأخصائيين والصيادلة الذين كانوا يحملون الروائح العطرية والطيب في أواني مخطومة من البلور أو المرمر أو الزجاج الطبيعي، كما يحملون مساحيق خضراء وسوداء لتجميل العيون. حتى لغاية دلوقتي يعني لما تيجي تبص في الرسوم الفرعونية على جدران المعابد كده بتلاقي العيون، وتلاقي النظافة فعلا، العيون والكحل والبتاع. كما يحملون مساحيق خضراء وسوداء تجميل العيون داخل أكياس صغيرة ربطت من أعلى بأشرطة، وكانت العيون الكحيلة المستطيلة تروق المصريين. كما كانت تلك المساحيق وسيلتهم لحماية العيون شديدة الحساسية من أنواع الرمل، ولم تكن تنقصهم مواد التجميل. ولتفادي الروائح الكريهة التي تنبعث من الجسم حين تشتد الحرارة، كانوا يدلكون أنفسهم عدة أيام متتالية بعطر بأساسه زيت النفط يسمى سونتي، ومن البخور المسمى انتي الذي كان يخلط بحبوب غير معروفة وبمادة عطرية أخرى. وكان لديهم منتجات للتجميل وتجديد البشرة وتقوية الجسم وأخرى لإزالة البقع وحبوب الوجه. فكانوا يستعملون مثلا لتقوية البشرة مسحوق المرمر أو مسحوق النطرون أو ملح الشمال ممزوجا بالعسل. كما توجد وصفات أخرى أساس تركيبها لبن الأتان اللي هو لبن الحمير يعني. أما جلد الرأس فكانوا يعنون به عناية كبيرة دائما تتمثل في انتزاع الشعر الأشب أو تسرب الشيب إلى شعر الحواجب، وترى أخرى في العمل على تلاقي الصلع أو إعادة نمو الشعر. وكانوا يعلمون أن زيت الخروع أحسن عليل لذلك، كما كانوا يعرفون كيف يصلون إلى إزالة شعر الجسم. كان أفراد الطبقة الفقيرة يذهبون إلى الحلاق يجلس تحت ظلال شجرة في العراء وانتظارا لدورهم. كانوا يتحدثون ويبقون جالسين دون أن يتمددوا، فيحنون ظهورهم ويضعون رأسهم بين أيديهم. والعميل الذي كان يصيبه الدور يجلس على مقعد زي مقعد إلى آخره. ده الحياة اليومية من صفحة 93 لصفحة 97 بيرمونتي، ترجمة عزيز مرقس منصور، الدائرة المصرية للتأليف والنشر 1965. كان الفراعنة كما قلنا غاية في النظافة، والمصريين حتى الفقراء غاية في النظافة. تحول ذلك إلى أن أصبحت القذارة دينا في العصر المملوكي والعصر العثماني. السبب هو كما قال سبحانه وتعالى أنه جل وعلا يجعل الرجس على الذين لا يؤمنون ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. نحن يعني لم نبعد كثيرا عن موضوع لحظات قرآنية، نحن بهذا يعني نسجل إعجاز القرآن الكريم في ما قاله عن المشركين، يعني حدث تماما في العصر المملوكي. اهلا وسهلا بكم حبايبي من العصر القرآني في قناه القرآن وفي موقع القرآن. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.